Maintenant, s'il vous plaît, on va calculer le rapport de vitesse. Yani pour un engrenage conique. On a le cas des axes concurrents. Yani concurrents. Mais chez le cas particulier, les axes perpendiculaires. يعني bien sûr كنحاول نرسم اونتري فان يعني قبل ما نبدا. Donc on dire le cône le premier cône يعني bien sûr le cône primitif normalement هو 32 cônes غير كنبغي نبين لو sommet. Voilà le cône. هنا son axe de révolution qui la bisectrice ديال هاد l'angle ديال لونغل كامله اللي هي 2 دلتا هذيك نسميها دلتا دومي اونغل او سومي. بيان سور دابا لا كونديسيون دونغرينمون اشنا هو غنترجموا هذاك لا كونديسيون دونغرينمون نحطوه هنا في لو ديسان. اول حاجه خصو يكون عندهم لو ميم موديل. دابا غادي نرسم اون روج لو دوزيام كون هي ميم موديل ميم تاي دو لا دونتور. ثاني حاجه اشنا هي سومي كونفوندي. هاد لو سومي اس شنو خاص يدوز منا؟ خاص يدوز منا لاكس ديال لا دوزيام غو دونتي كونيك. وهاد لاكس راه هو لا بيسيكتريس ديال لونغل او سومي دو لا دوزيام غو. متفقين؟ دونك كيفاش غادي ندير؟ يعني دابا عندي دو دوني. هاد لا دوني اللي هي لا طاي هنا دابا كتعني ميم موديل وبيان سور هنا هي sommet confondu. Voilà, deuxième condition d'engrainement de la rodontie conique. شنو غادي ندير دابا لاكس فين ما درتو دابا نختار فين ما بغيت ندير دابا لاكس دو لا دوزيام رو مثلا نديرو هنا اكسيتيرا. نرسمتو ديجا اونطري فان هنايا. انا غنرسم ان اكس المهم اشنو لا كونديسيون كي دوا اتر فيريفي. لا كونديسيون كي دوا اتر فيريفي هو انه خاص يدوز من اس دوا باسي بار اس باش يتحقق ليا لا دوزيام كونديسيون. لا بروميير كونديسيون هو ديجا درتو هنايا ميم موديل. لا دوزيام كونديسيون هو ان لا بيسيكتريس ديال لونغل او سومي دوزيام كون خاص يدوز دوا باسي بار اس. دونك هذا هو لا دوزيام كونديسيون. صافي انا دابا كنعرف بان فاش غنرسم ان كون يعني هاد لو سيركل بيان هاد لا دروات راه بيربونديكولير راه خاصو يكون بيربونديكولير ا لا بيسيكتريس. هنا كاين تعامد وتا هاد لا باز ها هي لا باز diamètre ديال لا باز خاصو يكون بيربونديكولير ا لا بيسيكتريس. فوالا دونك تنسد لو كون. يعني دابا غادي نسد لو كون سيل فو بلي. بيان سور راه ديما تنقول راه ترسم لو كون كامل ولكن راه عندنا غير 32 كون جزء من كون. فوالا يعني دابا درت دو engrainements entre deux rodontés qui sont coniques. Bien sûr que je représente seulement le cône primitif, le cône envers, le cône en rouge. يعني مثلا هي la condition الأولى بالموديل ولا condition الثانية vérifie sommet des deux cônes confondus. نتمنى تكونوا تبعتوا معايا لا ميثود ديال باش هادشي تنديرو وتعاودوا ترسموا كوم سا هاد لي ديسان باش ما عمرك تتنسى ما كتنساش هاد لي غولاسيون. داكوغ دونك شنو كيساوي دابا مثلا غندير هاد لو بوين نسميها ام يعني شوف دابا عندنا هادي شناهي اس ام. هاد اس ام فين كاين هاد لو كونتاكت اونتر لي دو كون. متفقين؟ بيان سور هنا دلتا نسميها دلتا 1 ومن هنا من هاد لو بوين حتى لا بيسيكتريس هادي راها دلتا 2 ياك. واخا دابا لو رابور دو فيتاس. يعني لو رابور دو فيتاس بار ديفينيسيون مثلا اعتبرت 1 هي المونون و 2 هي الموني دونك هنا 2 وهنا 1. لو رابور دو فيتاس بار ديفينيسيون هو لا فيتاس دو سورتي N2 sur N1 شنو كتساوي D1. لان حتى عاوتاني قبل من انفونطيو نكريو واحد لونغروناج كانوا عندنا دي غو دو فريكسيون كونيك. شرحت لكم مثلا هذاك لو تي دي اللي درنا بينيون شين اكسيتيرا وفيه هذاك لو فارياتور ميكانيك كان فيه غو دو فريكسيون كونيك qui permet la transmission entre deux arbres qui sont perpendiculaires.
وشفنا لو رابور دو فيتاس راه تا هو دائما كيترس اون فونكسيون دو ديامتر هو دي ان على دي دو. هنا شفنا عاوتاني بان دي راه دائما دونتور دغوات باراليل الاكس راه ام زد. ياك دونك غنختزل ب ام الي كومان غيبقى ليا زد ان سور زد دو. هادشي كنعرفوه متفقين، ولكن peut être calculé en fonction de delta. دابا هنا الجديد هو ان هاد لو رابور دو فيتاس بور ان انغروناج كونيك va être calculé en fonction de delta. نشوفو نحسبو دابا هنا الكوسينيس ديال دلتا 1. دابا بيان سور هادو قلنا كون بريميتيف، كون بريميتيف سافو دير هاد ديامتر دو لا باز دو كون بريميتيف راه هي ديامتر بريميتيف، ها هي ديامتر دي 1. وبيان سور حتى هنايا هي لا باز ديال لو كون بريميتيف ديال دو هو ديامتر بريميتيف دي دو. كلير. دونك شنو كيساوي الا بغينا نشوفو دابا هنا شنو كيساوي سينوس دلتا 1. ها هي سينوس دلتا 1 تساوي، ترجع هنا كنشوف هو هاد المقابل على الوتر سميتو مثلا هاد لو بوين ام يعني اس ام، مقابل اشنا هو دي 1 على جوج. هاد لا ديستونس اللي حتى لهنا من هنا حتى لهنا راه هي دي 1 سور 2. دونك كندير هي المقابل اللي هو دي 1 sur 2 je la divise هاد لا ديستونس جو لا ديفيز بار اس ام. هاهي اس ام كتسد ليا لو تريونغل اس ام. فوالا غادي نحسب عاوتاني هادي سينوس دلتا 2. سينوس دلتا 2 تساوي ها هي عاوتاني دلتا 2 مقابل اللي هو دي 2 سور 2 مقابل على الوتر اللي هو توجور اس ام، يعني دي 2 غادي نجي نحسبها هنا دي 2 سور 2 ديفيزي بار اس باردون اس ام اس ام. بيان دونك إلا درنا سيل فو بلي سينوس دلتا 1 على سينوس دلتا 2، سينوس دلتا 1 على سينوس دلتا 2 شنو كيساوي؟ إلا شفنا هنا هاد 2 مع 2 غتمشي و اس ام مع اس ام غتمشي، غتبقى لينا راه كتعرفو الحساب مزيان دي 1 سور دي 2. فوالا هاني دابا شنو ولا عندي لو رابور دو فيتاس راه تيساوي دي 1 على دي 2. دونك لو رابور دو فيتاس امبليك ار شنو ولات كتساوي؟ ار ولات كتساوي ليا دي 1 على دي 2 اللي كتساوي سينوس دلتا 1 على سينوس دلتا 2. فوالا ياك. ولكن حنا قلنا لو كا جينيرال كي سوفون رونكونطري هي لي زاكس بيربونديكولار. عاوتاني منعكسوش ها هي لو كون بريميتيف 1. دابا هنا ها هي اس هي هادي. دونك مثلا خديت هذا هو لو كون ولا لا غودونتي كونيك البريميتيف ديالها ياك ميم موديل ها هو. دابا لاكس خاصو يكون بيربونديكولار يعني باس بار اس و بيربونديكولار او بروميير اكس اللي هو هذا. يعني هنا بيان سور كاينه اونغل دروا. بيان سور غنكمل دابا لو كون ها هو غادي نكملو. ديما كندير لو بيربونديكولار على بيسيكتريس و كندير لا سيميتري. بيان سور هاد لا جينيراتريس كونفيرج فير اس و حتى هاد لا جينيراتريس ها هي converge vers S. Toutes les génératrices du cône convergent vers le point, le sommet S. ياك دابا هادي قلنا هي دلتا 1 وهنا دلتا 2. إلا شفنا بأن من هاد لا جينيراتريس حتى لا بيسيكتريس هي دلتا 2. إلا شفنا دلتا 1 بلس دلتا 2 شنو ولات كتساوي؟ ولات كتساوي لينا بي سور 2. مزيان. دابا نرجعو لو رابور دو فيتاس. شنو قبل نشوف دابا الا درت سينوس دلتا 2
سينوس دلتا 2 شنو ولا؟ هو سينوس بي سور 2 موان دلتا 1 موان دلتا 1 و بيان سور سينوس بي سور 2 موان دلتا 1 شنو هو؟ سنعتذر على التصوير غير شاد بيدي و تنكتب بيد الاخرى سينوس دلتا سينوس بي سور 2 موان دلتا 1 شنو هو؟ هو كوسينوس دلتا 1 ياك كوسينوس دلتا 1 دونك نرجعو لو رابور دو فيتاس شنو ولا فيه سينوس دلتا 1 و سينوس دلتا 2 شنو قلنا هي كوسينوس دلتا 1 دونك لو رابور دو فيتاس غيولي هو سينوس دلتا 1 على كوسينوس دلتا 2 اللي هي بيان سور دلتا 1 اللي هي طونجونت دلتا 1 يعني regardez on peut calculer delta en fonction du rapport de vitesse ولا العكس يعني إلا كانت عندنا لو دومي أونغل أو سومي دلتا 1 مثلا je peux calculer le rapport de vitesse و bien sûr إلا كانت عندي دلتا 1 راه عندي دلتا 2 يعني غندير بي سور 2 موان دلتا 1 جو تروف دلتا 2 يعني مثلا R كيساوي طونجونت دلتا 1 ولا لو كوتونجونت دلتا 2 اللي هو الواحد على طونجونت دلتا 2 واحد على طونجونت دلتا 2 فوالا ميرسي